بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله غنكملوا لا سيري ديالنا ديال الالغوريثم اللي كنا بدينا فيها وغادي نشوفوا اليوم لا بارتي ديال لي فاريابل بإذن الله. نبداو على بركة الله. عندنا une petite introduction ولا التعريف ديال لي فاريابل. Les variables dans un programme informatique, on va avoir en permanence besoin de stocker provisoirement des valeurs. Il peut s'agir de données issues des disques durs fournis par l'utilisateur frappé au clavier. أي programme غادي نخدمو فيه غنكونو محتاجين أننا نستوكيو دي فالور، داكور؟ كيكون عندنا قيم كيكون خصنا نستوكيهم في البروغرام ديالنا، يعني نحافظو عليهم في البروغرام ديالنا باش نخدمو بهم في كامل البروغرام. هاد لي زانفورماسيون يا إما ليوتيليزاتور اللي كيعطيهم لنا ولا واحد الريزلتا تنبغيو نخبيوها عندنا باش نستعملوها من بعد في نفس البروغرام. Il peut aussi s'agir des résultats obtenus par le programme. D'accord? Intermédiaires ou définitifs. Ces données peuvent être de plusieurs types, on reparlera Inch'Allah. Ils peuvent être des nombres, du texte, etc. Toujours, est-il que dit que l'on a besoin de stocker une information au cours d'un programme, on utilise une variable. Alors, les variables ممكن نستوكيو فيهم دي انفورماسيون عبارة على أرقام، عبارة على حروف، عبارة على أرقام فيهم فاصلة، حروف، يعني دي بيت 01، يعني على حساب حنا شنو لافورماسيون اللي غادي نستعملوهم. D'accord? On a toujours est-il que dit que qu'on a besoin de stocker une information au cours d'un programme, on utilise une variable. فين ما نبغيو نستوكيو شي انفورماسيون ولا فين ما نبغيو نحافظوا على شي معلومه عندنا في البروغرام كنحطوها في une variable. Alors, c'est quoi une variable? Une variable est une boîte que le programme, l'ordinateur va repérer par une étiquette. Pour avoir accès au contenu de la boîte, il suffit de la désigner par son étiquette. La variable عبارة على واحد la boîte على واحد صندوق هي مساحة ريزيرفيها لنا الأورديناتور عنده وكيعطيها واحد ليتيكيت اللي هي لو نو ديال الفاريابل ولا لو نو ديال هاد لابواط اللي انت كتكرييها ليه، وبالتالي انت كتعامل مع الأورديناتور غير بالسمية ديال الفاريابل اللي هي ليتيكيت ديالو، وبالتالي الا بغيتي لا فالور اللي وسط هاد لابواط فقط كتحتاج انك تنادي عليها باسم الفاريابل اللي عطيتيه. La première chose à faire avant de pouvoir utiliser une variable est de créer la boîte et de lui coller une étiquette. أول شيء تنبداو به هو لا ديكلاراسيون ديال لي فاريابل. وأي بروغرام غادي كنبداو نكتبوا لي فاريابل اللي غادي نحتاجو وكنعطيوهم لي تيب ديالهم قبل ما نبداو البروغرام ديالنا. Ceci se fait tout au début de l'algorithme, avant même les instructions proprement dites. C'est ce qu'on appelle la déclaration des variables. Alors, أول شيء كنبداو به في البروغرام هو la déclaration des variables. هنا عندنا لي تيب ديال لي فاريابل نشوفوا 4 ديال لي تيب، كاين دوطخ تيب بوليان. المهم نشوفوا حنا هاد 4 ديال لي تيب يعني هما غالبا تنخدموا بهم. اونتي، ريال، كاركتير، شين دو كاركتير. بالنسبه لي زونتي كتشوفوا المجال ديالهم هنايا. اونتي هما الاعداد صحيحه الطبيعيه اللي ما فيهمش الفاصله بصفه عامه، اوكي؟ يعني موجبين ولا سالبين ما تيهمش، المهم هما الناس يكون عدد صحيح طبيعي ما فيش فاصله. اللي ريال هو المجموعه، هذا هو المجال ديالو، ولكن بالنسبه لنا حنا بصفه عامه تناخذوها هي المجموعه ار، يعني جميع الاعداد الصحيحه الطبيعيه والجذريه، يعني جميع اعداد ار اللي فيهم فاصله ولا ما فيهمش فاصله، بمعنى ان ريال شامله لي زونتي كذلك، يعني ان نومبر اونتي ممكن يكون une variable ريال كذلك. لي كاركتير هما لي حروف ولا باش نبسطو اكثر ان بيت، يعني شي حاجه كتاخذ ليا ان بيت، بحال دابا لي حروف ا ولا بي ولا سي حرف واحد فقط كاركتير، ولا 0 ولا 1 ولا 2 حتى ل 9، يعني حرف واحد ولا رقم واحد كيتسموا دي كاركتير. شين دو كاركتير ملي كنتعدى حرف فانا كندخل في لي شين دو كاركتير، يعني اكثر من حرف واحد فانا كنديكلاري فاريابل شين دو كاركتير. الوغ نشوفوا كيفاش كنستعملوا هاد لي فاريابل وكيفاش كنديروا لا ديكلاراسيون دي فاريابل. نخدموا في هاد الوورد
اول شيء قلنا عندنا لي زونتي لي تيب دي فاريابل، كاين اونتي، ريال، كاركتر و شين دو كاركتر. داكوغ. بالنسبه لي زونتي قلنا هما الاعداد الموجبه او هما الاعداد الصحيحه الطبيعيه اللي مفيهوش فاصله. بالنسبه لي ريال شامل لي زونتي ولي ريال كاع الارقام. لي كاركتر هما الحروف ولي شين دو كاركتر هما اكثر من حرف، يعني جوج كلمات، ثلاثه الكلمات. اول شيء قلنا كنكتبوا لو نود البروغرام الغو الالغوريثم ديالنا، وغنسميه هنايا فاريابل ديبي. انا تعطيكم الشيما باش تكتب في ليكزام، يعني ليكزام كيفاش تكتب غتبدا بالغو فاريابل، يعني الا بديتي بحال هكا غتولف في ليكزام ما تنساش على هادشي. الغو كتكتب السميه ديال الالغو وكتكتب ديبي وكتبدا البروغرام ديالك. اول حاجه قلنا كنبداو بها هي لا ديكلاراسيون دي فاريابل قبل ما نبداو البروغرام، يعني في الديبي من بعد الديبي كنبدا لا ديكلاراسيون دي فاريابل على حسب البروغرام اللي عندي، على حسب شنو باغي نخدم، على حسب شحال من فاريابل غنحتاج كنديكلاري. كنقوم بالديكلاراسيون دي فاريابل على الشكل التالي. مثلا بغيت اون فاريابل اللي غادي نحط فيه ارقام، يعني ارقام صحيحه طبيعيه، كنديكلاري ان فاريابل كنعطيه واحد السميه اللي هي ديك ليتيكيت اللي قلنا باش الاورديناتور تيحفظ لي واحد البلاصه وتيسميها وكيعطيها لو تيب اللي انا عطيتها. مثلا غنديكلاري واحد لا فاريابل اكس دو تيب اونتي. فهاد اللحظه الاورديناتور غادي يمشي غادي يحفظ لي واحد البلاصه في ميموار. داكوغ. ملي كنكري اون فاريابل كنكري واحد الفاريابل تنعطيه السميه، هذه هي لونتيكيت، هذه هي ليتيكيت ديالو اللي يعني السميه اللي كيسميها هو، هي هذه اكس وهذه هي لابواط ديال اللي كيريزيرفيها وتعطي واحد لي تيب اونتي. يعني ما يمكنش لك تحط حتى شي فالور هنا ما غير الا كانت اونتي. داكوغ. الوغ انا كنتعامل مع الاورديناتور بهذا الشكل هذا، على اساس انني تنقول ليه لا بغيت لا فالور اللي عندي وسط هاد لابواط تنقول ليه افيشي ليا اكس، وبالتالي اكس كتعني لا فالور اللي كاينه وسط هاد لابواط. داكوغ. نفس الشيء بالنسبه لي ريال. مثلا ريال عندي واحد لو نومبر، بغيت نديكلاري ان نومبر، هذه السميه ديال الفاريابل دو تيب ريال. داكوغ. الاورديناتور غيمشي وغادي ياخذ ليا اون اسباس دو تيب ريال. داكوغ. وغيسميها نومبر. هذا هو، وبالتالي كتولي عندي اون فاريابل بلو نو و لو تيب ديالها، وبالتالي نقدر نحط هنا اي نمبر ريال نقدر نحطه هنا. نفس الشيء بالنسبه لي كاركتر، نفس الشيء بالنسبه لي شين دو كاركتر. اول شيء خصنا نعرفوه هو ان اي اسم ممكن نستعمله باش نسمي لي فاريابل ديالي، يعني انني باش نديكلاري فاريابل ممكن نسميه اي اسم انا بغيت، ولكن اهم شيء هو يكون ما باديش برقم بحال هكا واحد اكس، ما يمكنش، هذا غير صحيح، ولا بشي سامبول. يعني الفاريابل ضروري ما يكون بادي بحرف، يعني يكون بادي بحرف. مثلا زد تيري اكس، هذا ممكن تستعمله الا بغيتي، ولكن ممكن تميكسي، ولكن باش تستعمل لي بحال هكا واحد اف ما يمكنش، ولكن اف واحد ممكن. يعني ما يبداش بحرف، يعني سميه الفاريابل ما تبداش برقم وما تبداش بشي سامبول كيف ما بغا يكون. داكوغ. هذه هي الديكلاراسيون ديال لي فاريابل، تنديكلاريهم على هذا الشكل هذا، وبالتالي كنقدروا نستعملوهم باش ما بغينا. قلنا ملي كنديكلاري اون فاريابل الاورديناتور تيشد ليا واحد ليسباس، واحد الميموار، وتيكري ليا هاد الميموار هادي تيسميها بهاد لو نون اللي سميتو انايا، وبالتالي كيعطيها لو تيب ديالي، وهاد ليسباس كتبقى خاصه فقط هاد لي تيب هذا، بهاد لي تيب هذا. يعني ما يمكنش تحط هنايا شي حاجه اخرى من غير لي غيال، يعني يمكنش تحط
كاركتير في هذا الفاريابل هذا. وبالتالي انا كنتعامل مع الاورديناتور بالاسم ديال الفاريابل اللي انا كرييت، ما كنستعملش يعني ما كنعرفش انا الاورديناتور فين حط هاد البلاصه باش نمشي نجبدها منه. وبالتالي الا بغيت لا فالور ديال الفاريابل يعني شنو كاين وسط هاد لابواط هادي، تنقول ليه افيشي لي شنو كاين، وكنهضر معاه بالسميه تنقول ليه افيشي لي شنو كاين في لا فاريابل نمبر. كنتمنى تكون مفهومه هاد النقطه هادي. وندوزو دابا كيفاش نستعملوا هاد لي فاريابل، يعني كيفاش نعطي اون فالور لواحد الفاريابل. باش نعطي اون فالور للفاريابل كنكتب لو نو ديال الفاريابل، يعني كيف ما قلنا كنديكلاريو لي فاريابل عندنا، لي فاريابل اللي بغينا نستعملو مثلا اكس اونتيي و نومبر ريال، وغادي نديكلاري اون نوتر مثلا z une autre de type réel, d'accord, de type réel. وبالتالي غادي نحاول نشرح كيفاش نستعمل كيفاش انني ومن بعد نحاول نحط لها اون فالور، يعني نعطيها اون فالور. بالنسبه لاكس بغيت نعطي اون فالور اللي هي 7 ولا 5 شي رقم فالور كيف ما بغات تكون، المهم نحافظ اللي هي اونتي، حيت اكس ما عمرها تاخذ اي فالور من غير لي نومبر الاعداد صحيحه طبيعيه. وبالتالي كنكتب بحال هكا وكنعطيها لا فالور اللي بغيت وكنسالي ببوين فيرغول. هذه كتعني اكس غوسوا 10، x reçoit 10، x reçoit 10. هاد سامبول كيعني reçoit، ودائما السهم كيكون غادي جهة الفاريابل، مع عمر السهم غادي يكون غادي جهة الرقم، يعني ان x هي اللي غادي تاخذ الرقم 10. وبالتالي ملي كتكتب بحال هكا الاورديناتور كيمشي لهاد لابواط اللي سميتها x اللي هنا وكيحط فيها لا فالور اللي انت عطيتيه. وبالتالي x فهي 10 غوسوا 10، يعني x كتمثل ليا 10، داكوغ. مثلا بغيت نعطي لهاد لو نومبر ريال، هاد الفاريابل اللي سميتو النومبر، بغيت نعطيه اون فالور، نفس القضيه كندير لو نومبر غوسوا وكنعطيه لا فالور اللي انا بغيت، مثلا 12.5. مفهومه هاد القضيه؟ كنظن بلي مفهومه انك تعطي اون فالور الفاريابل، يعني كتبان بلي هي شويه واضحه. كنتمنى تكونوا فهمتوا هاد النقطه هذه حتى هي. بالنسبه لاي فاريابل، يعني بغيت نكري اون فاريابل دو تيب كاركتير، تنكتب مثلا تيست، فاريابل اسم سميتو تيست دو تيب كاركتير، داكوغ. وكنا كنديكلاريو لي فاريابل في الاول ديال البروغرام، يعني في الديبي تنديكلاري كاع لي فاريابل ديالي. ديكلاريت واحد الفاريابل سميتو تيست، معناتو باللي كما قلنا الاورديناتور غادي يمشي وغيكري لي اون بواط اللي هي هذه، وغادي يسميها وغادي يعطيها غادي يسميها ليا تيست، ولو تيب ديالها غادي يكون دو تيب احسن تيب كاركتير، داكوغ. وبالتالي الا بغيت نعطيها اون فالور فانا كنجي لسميت الفاريابل وكنقول لها غوسوا تيست، غوسوا الكاركتير اللي انا بغيت، مثلا غوسوا او بوين فيرغول او كتشبه زيرو، الوغ ماغاديش ندير غوسوا ان، داكوغ. وكنحافظ في الالغوريثم شي نقطه مهمه بزاف، الا كتبت فاريابل ماجيسكيل خاصني نكمل فيه ماجيسكيل، يعني فين ما نادي على الفاريابل هذا اللي بغيت خاصني نكتبو ماجيسكيل كيف ما هو. كتبت الحرف الاول ماجيسكيل والكماله مينيسكيل، غادي خاصني نكتبو الحرف الاول ماجيسكيل والكماله مينيسكيل، ولا راه البروغرام ديالي ما غاديش يخدم ليا، داكوغ. كنتمنى تكون مفهومه هذه النقطه هذه ديال لي فاريابل، يعني باش تعطي اون فالور للفاريابل كنتمنى تكون مفهومه. واهم شيء خصنا نعرفوا واحد القضيه اخرى، يعني هنا كما قلنا ملي كنعطي لهاد كنشد السميه ديال الفاريابل كنعطيها اون فالور، كيمشي لابواط ديالي تيحط فيها لا فالور اللي انا بغيت نعطيه.
pardon, la valeur اللي هي n. d'accord, la valeur اللي هي n. durant البروغرام ديالنا ملي حنا خدامين في البروغرام لو فاريابل يمكن يتبدل. يعني بغيت نبدل لا فالور ديال هاد n ممكن ندير تيست غوسوا مثلا z، وبالتالي البروغرام غيمشي ليا لهاد لابواط اللي سميتها تيست وغادي يشوف شنو وسطها وغادي اكرازيه، وبالتالي غيحط ليا لا فالور جديده، وبالتالي هاد تيست ولات عندها اون نوفيل فالور اللي هي z. داكور. الوغ اخر فالور خداها الفاريابل فهو لا فالور اللي كتبقى عنده. يعني هاد الاولى صافي مبقاتش محسوبه، هي راه مكريه عندنا هنايا في البروغرام ولكن راه مبقاتش محسوبه. هو كيعرف اخر فالور خداها الاورديناتور. من بعد ما سال الاذان نكملوا على بركه الله. كما قلنا هنايا ملي البروغرام تي اوريجيستري لي اخر فالور خداها الفاريابل، يعني في هذه اللحظه هذه لا فالور ديال التيست هي زد. صافي خلاص سالينا دابا من هذه القضيه دي، يعني مفهومه. داكوغ. غندوزو لحاجه اخرى دابا، ندوزو لي كالكول. كيفاش ندير دي كالكول في لي فاريابل، يعني كيفاش نحسب باستعمال لي فاريابل. نحاولوا نمسحوا هادشي هذا، نخلي ماشي مشكل. اول حاجه قلنا كنكتبوا الكو وكنكتبوا السميه ديال البروغرام، كنديروا ديبي، وهنا كنبداو لا ديكلاراسيون ديال لي فاريابل. دابا انا بغيت نحسب الجمع، ندير الجمع والطرح والضرب والقسمه ديال لي فاريابل ولا ديال ان بروغرام. اول شيء غادي نحتاج يعني ثلاثه ديال لي فاريابل. اول فاريابل غادي يكون غنسميه n. داكوغ. ولا نسمي اس، وغنسمي ان نومبر 1 ونومبر 2. داكوغ. نومبر 2 بوان فيرغول، ونعطيهم لو تيب ديالهم. لو تيب غادي يكون ريال. داكوغ. هنايا الا بغيت ندخل لو نومبر الاول، يعني بالنسبه ل n غادي نقول له غوسوا مثلا باغ اكزومبل 15. n2 غوسوا باغ اكزومبل 3. داكوغ. الوغ لا سوم يعني الريزلتا ديال نديرو الجمع ديال n1 بلس n2. داكوغ. n1 بلس n2. الوغ لو ريزلتا خصني نخبيها في اون اوتر فاريابل، وبالتالي غادي نستعمل لا فاريابل اس، وغادي ندير بحال هكا اس غوسوا n1 بلس n2. الوغ لا فالور ديال s هي n1 بلس n2. الوغ n2 كتساوي n1 كتساوي 15 و n2 كتساوي 3. الوغ s غادي تساوي لنا شحال؟ s غادي تكون كتساوي 3 زائد 15 18. داكوغ. بغيت ندير الطرح نفس القضيه، الضرب كذلك كنديرو ايطوال، وفي القسمه كندير سلاش. يعني الكالكول سهل بزاف. داكوغ. كنتمنى تكون الجزء هذا مفهوم، وان شاء الله غادي نشوفوا دي زوطخ اكزرسيس اللي دابا غادي نبقاو نخدموا على دي زيكزرسيس كبار وغادي نفهموا فيهم حوايج اخرين ان شاء الله. نتمنى يكون هذا الفيديو هذا فادكم في شي حاجه، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. نتسناو لي زوطخ فيديو اللي غنشوفوا فيهم كيفاش نكتبوا هادشي في لونغاج سي، كذلك يعني كيفاش نكتبوا لي زونتيي، كيفاش كنديكلاريو لي فاريابل في لونغاج سي في الفيديو الثاني. ومن بعد غادي نبداو في لي زيكزرسيس ديريكتومون، يعني غنبقاو نصوبوا ان اكزرسيس اللي فيه اكرير و لير و لي كومون هاد لي فاريابل هادو كيفاش نستعملوا لي كالكول، ومن بعد ندوزو لي زوطخ
astuce. السلام عليكم ورحمة الله.